بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من انفينيتي اونلاين. النهارده هنكمل سلسله شروحات بوت كارت شات بوت. هنكمل النهارده الشروحات الخاصه بالبوت مانجر في الشات بوت سيستم. هنخلي الاو تي ان بوست باك مانجر والار سي ان بوست باك مانجر في فيديو تاني. شرحنا في الفيديو اللي فات الفورم بيلدر وازاي نربط مع الاكشن ونعمل قوائم وغيره. النهارده هنتكلم عن الماسنجر انجيجمنت واليوزر انبوت فلو، وازاي نستخدم المتجر اللي احنا كريتناه قبل كده في ان احنا نسحب داتا خاصة بالعميل ونخلي العميل يقدر يشوف كل المنتجات، بس قبل ما يدخل المتجر يسجل معانا بايميله ورقم تليفونه ونسحب الداتا دي ونسجلها عندنا. تمام. دلوقتي انا فتحت الشات بوت اهوت، او فتحت السيستم او الداشبورد، ضغطت على ماسنجر انجيجمنت. ف وصلنا هنا الماسنجر انجيجمنت. هتلاقي فيها تشيك بوكس بلجن وسنت وماسنجر وكاستمر شات بوت. دول هنستخدمهم في حالة واحدة لو احنا عندنا ويب سايت. طب احنا ما عندناش ويب سايت، او العميل اللي معايا ما عندوش ويب سايت، هستخدم الام لينك، المي لينك، او الماسنجر لينك. بضغط على الفلو بيلدر. تمام. بفتح الفلو بيلدر وبعد كده ببدأ احدد الاكشن بوتون بتاعي. بقول له الاكشن بوتون هيكون ماسنجر انجيجمنت ومن نوع ام لينك، وبعد كده بعمل هنا ريفرنس او مرجع بالنسبة لي. تمام. يعني ده لازم تضيفه عشان تبقى عارف السورس بتاع الام لينك ده جاي لك منين، او تقدر كمان تستخدمه كويب سايت تحطه على الصفحة. مبدئيا انا كريت هنا، خلونا كده نتكلم. انا هنا كريت زي ما احنا شايفين كده. انا ببدأ كريت فلو اهوت. تمام. حددته ماسنجر انجيجمنت وخليته من نوع ام لينك. تمام. وسميت البوت فلو ده ام لينك 2 ام، وكتبت فيه ديتيلز وبيانات، وحددت للعميل ان هو حطيت فيه لو عايز تشوف كل المنتجات تدخل على المتجر، فبالتالي حطيت له زر الدخول على المتجر، وبالتالي هيبقى فيه سيناريو معين للتعامل مع عميل لو ضغط على الزرار ده. السيناريو التاني هيكون ان هو يستخدم زر ترك رسالة لفريق العمل، فممكن برضو نحدده من هنا ونقول له بوست باك، ونقول له chat with human، ونكتب ترك رسالة لفريق العمل. تمام. ده الاوبشن التاني. الاوبشن التالت قلنا له لو حضرتك محتاج تشتري جهاز لابتوب ممكن تستخدم نموذج الطلبات، فاحنا هنعمل له بوتون تاني ونقول له نموذج الطلبات. اضغط على زر طلب شراء، او نخليه برضو نموذج الطلب او الطلبات. طلب شراء، نموذج الطلبات. تمام كده. وهنعمل البوست باك بتاعه زي ما قلنا خدناه قبل كده، عملناه كلاينت سايد. تقريبا احنا عملناه في البوست اللي فات كلاينت سايد عشان يقول له يوجهه لطلب الشراء. كده ده السيناريو بعد ما العميل يفتح الام لينك او يضغط عليها. وهنستخدمها ازاي دلوقتي؟ هنحطها على البيج بتاعتنا كأنها ويب سايت، بحيث ان لو عميل ضغط عليها هيترد عليه بالسيناريو ده. هيبقى قدامه الدخول للمتجر او يترك رسالة او يعمل طلب شراء، وهيكون طبعا في قوائم موجودة في الماسنجر بتدل على نشاط الشركة وتفاصيلها وعنوانها والتواصل مع فريق العمل وغيره. اول حاجة بعد ما بعمل دخول المتجر بعمل نيكست. تمام. بعد البوتون ده بيديني نيو بوست باك. بختار في النيو بوست باك ده بس بديها اسم معين، وبعد كده بفرع من البوست باك ده تكست وبكتب فيها النص اللي انا هبدأ اوجه العميل عليه. تمام. وبعد كده بختار اليوزر انبوت فلو وبعملها نيكست، وبضيف اد نيو فلو كامبين. تمام. سيلكت فلو كامبين ده لو انا مكريتها قبل كده، وتقدر برضو تكريت فلو كامبين من اليوزر انبوت فلو لو انت حابب مثلا وليكن ان انت في عندنا هنا فون كلاينت ويوزر ايميل ويوزر فون. خلينا نشيل اليوزر فون دي عشان انا مكررها قبل كده، واليوزر ايميل كل دي حاجات قديمة موجودة على السيرفر. خلينا احنا النهاردة 19 يناير 23. لو انا عايز اعمل نيو كاستم فيلد واسميه كلاينت ايميل، كلاينت
ايميل، والريبلاي تايب هختاره ايميل. تمام. ولو انا عايز اكريت حاجة تانية، انا كده الفون والايميل محتاج اكريت كلاينت وهختار تكست واقول له سيف. كده انا كريت الكاستم فيلد اللي انا هستخدمها في اليوزر انبوت فلو. نرجع تاني لليوزر انبوت فلو، ولو عملنا فيلد ولو عملنا نيو بوت فلو تقدر تكريت نفس السيناريو اللي انت محتاج تكريته وتستخدم الكاستم فيلدز اللي انت هتسحب بيها الداتا. تمام. الموضوع بسيط يا جماعة. انا الفكرة ان احنا بنستخدم كل ده في اوبشن واحد ان احنا بنستخدم بيه هنا. ف الكامبين دي اسمها يوزر داتا زي ما سميناها كده، اديناها اسم. لو انت عندك فلو كريته تقدر تستخدمه، او تعمل اد نيو بوت فلو وتديله اسم وتسميه في الكامبين. وبعد كده بيظهر لك الكويشن ده، بتقول له هنا ما بتستخدمش التاجات بتاعه الفيرست نيم واللاست نيم. بتقول له من فضلك اكد رقم التليفون الظاهر من خلال الفيسبوك او اكتب رقم تليفون اخر، وبتختار الريبلاي تايب فون، وبتعمل اتاك او اتاشمنت او اتاك ارفاق لرقم التليفون في المحادثة. يعني بمعنى ان البوت بيسحب رقم تليفون العميل اللي هو الخاص بيه على الفيسبوك، وبتختار في السيف سيستم فيلد احفظها في الرقم التليفون، وبتنزل تحت بتعمل دن. هنكريت دلوقتي حاجة تانية. السؤال التاني للعميل، انا محتاج اعرف ايميل العميل، فهقول له من فضلك اكد البريد الظاهر من خلال الفيسبوك أو اكتب بريدك الإلكتروني. تمام. وهعمل له سهم عشان يعرف أو يشوف الإيميل، ياخد باله يعني. وهنا في الريبلاي تايب هقول له إيميل، واعمل اتاش للإيميل، واحفظه في السيستم فيلد على الكلاينت إيميل، واحفظه في السيستم نفسه، السيستم التاني يعني. ده الكاستم فيلد اللي احنا كريتناه قبل كده، هو ظاهر معانا هنا. لو مش ظاهر معاك هتعمل كريت نيو وتسميه، وبعد كده تحفظه، وبعد كده هتنزل تحت تقول له. ممكن كمان ما تستخدمش الخيار ده او تخلي العميل يبقى يتخطى القصة دي. ممكن تضغط هنا تخطي مثلا في الاسكيب بوتون ده. لو عمل تخطي يبقى مش لازم، بس احنا هنا عشان هنستخدم قاعدة الاف كونديشن. معلش انا تقريبا نسيت هنا وضغطت غلط. من فضلك أكد البريد الظاهر من خلال الفيسبوك أو اكتب بريدك الإلكتروني. تمام. وهعمل له برضو سهم هنا أو إشارة كده، وهختار الريبلاي إيميل، وهعمل اتاش للايميل، وهحفظه في الكلاينت ايميل، وهحفظه في السيستم على خانة الايميل. تمام. وممكن تكتب هنا تخطي لو انت مش محتاج، او محتاج توفر الاوبشن ده للعميل ان هو تعمل له تخطي. كده احنا عملنا السؤال التاني. تمام. السؤال التالت محتاجين ان احنا، على فكرة كل البيانات اللي احنا بنكريتها دي مش هتشتغل الا لو شفت الفيديوهات اللي قبل كده وكريت المتجر بالطريقة اللي احنا شرحناها قبل كده، لان كل الفيديوهات حرفيا مرتبطة ببعضها. فانت لازم تمشي بنفس السيناريو، عشان كل حاجة دي برمجة، كل حاجة معتمدة على حاجة يعني. ما ينفعش تبدأ بحاجة زي كده وانت ما عملتش متجر الكتروني. تمام. فخلينا نختار السؤال الثالث ونقول له من فضلك ممكن تكتب اسم المدينة أو المحافظة، اسم المحافظة أو المدينة. تمام. وهنقول له برضو إن هو نعمل له إشعار إن هو اكتب هنا. تمام. وهنختار الريبلاي هنا هنخليه تكست. فين تكست. أيوة. وهنحفظها في السيستم فيلد في الكلاينت ادريس،
وهنحفظها هنا في التكست، هنخليه لوكيشن في السيستم بتاع الشات بوت، هنخليه في اللوكيشن. وبرضو لو انت عايز العميل يتخطى ده ممكن تعمل له زرار تخطي هيظهر له كده في الماسنجر. ادي كده سألناه السؤال الأول رقم التليفون، السؤال التاني البريد، السؤال التالت اسم المحافظة. فبالتالي احنا محتاجين نعمل له فاينل ريبلاي. فاينل ريبلاي هنسمي الفاينل ريبلاي ده فاينل كلاينت XX مثلا. تمام. وبعد كده هعمل done. تمام. وبعد كده هعمل next. تمام. ممكن احط هنا if condition. ممكن احط هنا if condition ازاي؟ بمعنى condition reply، بمعنى ان لو العميل هقول للشات بوت انه الفاريبل المتغيرات اللي انا شغال بيها او الداتا اللي انا بسحبها دلوقتي، وليكن انا دلوقتي الفيرست نيم ولاست نيم والجندر الشات بوت اوتوماتيك بيعرفهم. انا بقول له هنا في السيستم فيلد، لو انت يا بوت عندك في السيستم فيلد فون نمبر متسجل بتاع العميل، تمام، has value، يعني لو رقم التليفون متسجل عندك في الداتابيز في جدول الفون نمبر، تمام، ولو الايميل بتاع العميل has value برضو، تمام، اوكي. وممكن برضو نقول له ولو اللوكيشن بتاع العميل هنا مفيش لوكيشن فمش شرط ان انت تستخدمها. لو الفون او الايميل has value يعني العميل كتبهم في السيناريو اللي فات ده، تمام. وبرضو هقول له في الكاستم فيلد ده بالنسبة للسيستم نفسه اللي هو الشات بوت. والكاستم فيلد احنا مكريتين 3 حاجات اهم. هقول له الفون كلاينت has value، وهعمل اضافة من هنا وهقول له الكلاينت ايميل has value، وممكن اقول له الفاريبل اللي هو الكلاينت ادرس has value. تمام كده. دي قاعدة if او ده الكونديشن الاف كونديشن. تمام. الفكرة كلها ان انا بقول للبوت دلوقتي، خلينا كده ندور على تكست هنا first name last name label، مفيش. تمام. فاحنا بتحذف من هنا وبتضيف من هنا، وبقول له اوكي. دلوقتي بقى عندي قاعدة شرطية، قاعدة برمجية شرطية. لو الفون نمبر هاز فاليو، يعني لو العميل كتب رقم تليفونه في المحادثة اللي فاتت دي وكتب ايميله، ولو كتب تليفونه وايميله وانت حفظتهم في السيستم وحفظتهم في الكاستم فيلد بتاعتي اللي انا كريتها، هتعمل ايه؟ لو صح، لو الحاجات دي موجود لها قيمة، هتقول له شكرا لحضرتك، شكرا لحضرتك على التسجيل معنا. البيانات التي تم تسجيلها هي، وممكن تختار بقى الكاستم فيلد، تقول له انت سجلت رقم تليفون يا عميل، وسجلت الايميل بتاعك عشان يظهر له الايميل، وسجلت اللوكيشن بتاعك. ثواني بس كده، ممكن ندلت دول، يا ريت نخلي مسافات كلاينت ايميل، وننزل تحت ونقول له كلاينت ادرس، وبعدين تمام كده. البيانات التي تم تسجيلها هنا من فضلك، دي البيانات دي هتظهر للعميل. من فضلك اضغط على زر الدخول للمتجر لتبدأ التسوق معنا. تمام. وهعمل له اشعار كده هنا، خلونا نشيل الكتابة دي. هعمل له اشعار ان هو يدخل على المتجر. تمام. وهقول له في خلال 2 ثانية. وبالتالي السيناريو اللي هيحصل ان انا هكريت له بوتون هنا، تمام، واقول له الدخول
للمتجر. تمام. وهختار الويب فيو فول. الويب فيو فول، وعشان اجيب لينك المتجر بتاعي مضطر ان انا ارجع للاي كوميرس واروح انا هنا عندي المتجر ل 2M، ممكن اختار فيزيت ستور واخد اللينك بتاع المتجر ده معايا واروح على الويب فيو فول واحط اللينك بتاع المتجر. كده ده السيناريو، انه لو العميل، الموضوع مش معقد ولا حاجة، انت بترسم خطة او سيناريو في دماغك، بتختار ده الشكل الرد اللي هيوصل، وبعد كده بتعرض له الاوبشنات دي ان هو يختار دخول للمتجر. فلو هيدخل المتجر هيقول له اهلا بيك، وهيبدأ البوت يسأله الاسئلة دي، ياخد منه يجمع منه رقم التليفون والايميل والاسم المحافظة. ولو حصل وجمع الداتا دي خلاص، فلو الداتا دي موجودة هيقول له شكرا لحضرتك تم تسجيل بياناتك، ويفتح معاه المتجر. كده خلاص انت عملت للعميل تسجيل تلقائي وسحبت الداتا الخاصة بالعميل على الشات بوت بتاعك، وبالتالي العميل لما يطلب اي منتج مش محتاج يكتب داتا تاني على المتجر، ولا يكتب ايميل ولا تليفون ولا كل حاجة مكتوبة مسبقا. طيب ده السيناريو في حالة ترو. في حالة فولس، في حالة فولس انا عايز ارجع العميل عشان يأكد بياناته. انا محتاج ان العميل لما يدخل المتجر، عشان بس ما يحصلش مس للاوردرات، او ما يحصلش عندي اوردرات فيها ميسنج، مثلا ان يكون مثلا عميل طلب اوردر بس ما معيش لا رقم تليفونه ولا ايميله ولا عنوانه، فبالتالي انت مش هتعرف تعالج الاوردر ده هيسقط منك. تمام. فخلينا مثلا انا بقول له لو ترو عديه وخليه يدخل هنا. طب لو فولس، لو هو ما كتبش البيانات دي هتعمل معاه ايه؟ هقول له هفتح تكست هنا في الفولس واقول له من فضلك للدخول يجب التسجيل برقم الهاتف والبريد الإلكتروني والعنوان لتتمكن من الطلب أونلاين وتصفح المنتجات على المتجر. تمام. هحط له كده attention واقول له من فضلك قم بتأكيد البيانات من هنا. تمام. وهحط له اشعار كده توجيه تاني. تمام. وهقول له مثلا في خلال ثانيتين او في خلال ثانية رد على العميل، ووجهه بقى على خلونا كده نسحب، نعمل زوم اوت للفلو ده. تمام. احنا عايزينه يدخل على المتجر. فانا كده محتاج ان العميل، لو الحالة الاف كونديشن، لو الشرط ده ما اتحققش، انا محتاج ان العميل يأكد البيانات تاني. فانا مضطر ان انا ارجع العميل لبداية مضطر ارجع العميل لبداية ايه؟ لبداية الطلب. اهلا بحضرتك، وفرنا لك المتجر الالكتروني وكذا. فانا ممكن اقول مثلا تأكيد البيانات، اخليه هنا مثلا خلونا كده تكست من فضلك أكد البيانات. طيب خلونا نشيل دي ونقول له هتروح تقول للعميل ترد عليه بالرد ده. تكست نيكست. وانا تقريبا مش مركز. بس كده وصلت انا كل حاجة، سحبت الفلو اللي معايا ده على الداشبورد بيتحرك معايا عادي. فبالتالي ايه اللي هيحصل؟ شايفين الرسمة دي؟ لو ترو هيطلع له ده وهيقول له كذا وهيدخله على المتجر. لو فولس هيرد عليه بالرسالة دي وهيقول له معلش من فضلك يجب التسجيل، وهيقول له أكد البيانات. فهيأكد البيانات فهيدخله في الدايرة دي تاني. تمام كده.
خلونا نعمل ري ارينج كده. احنا عملنا ري ارينج تاني للفلو بيلدر ده كله اهوت. تمام، وهنعمل ري ارينج وهنعمل سيف. تمام. طيب نرجع كده باك، وعايزين بقى ناخد بعد ما كريتنا ده الام لينك ده زي ما سميناه هنا في الماسنجر انجيجمنت. الام لينك ده اللي هو ده احنا كده هنكريت واحد جديد. خلونا نشوف في الليستس هنا، هنقدر نشوف الام لينك اللي احنا عملناه. ده الجيسون كود وده الكيو ار كود. انت ممكن تطبع الكيو ار كود ده على اي حاجه بقى، سواء انت عايز العميل يدخل عندك المكان مثلا يعمل سكان للكيو ار كود فيشوف كل المنتجات ويكتب ايميله ورقم تليفونه ودنيته، ولا لا. فاحنا ممكن برضو نطبع الكيو ار كود ده ونحطه في المكان، بحيث ان لو عميل بيسالك على حاجه قول له لو سمحت اعمل سكان للكيو ار كود ده بس، واكد البيانات دي، وانت هتلاقي كل الموجود في المحل ده موجود اونلاين. تمام، موجود على المتجر. فبالتالي يبقى انت كسبت، حتى لو العميل ما اشتراش من مكانك انت كسبت الداتا بتاعت دي تقدر تستهدفها بعدين. تمام، ادي حاجه. الحاجة التانية، الميزة التانية الجيسون كود. الجيسون كود ده انت ممكن، او الجافا سكريبت كود ده انت ممكن تاخد الكود ده وتنسخه في اي، يعني هتحطه في ملف HTML في صفحة الويب سايت بتاعك او غيره. لو مفيش انت هتاخد اللينك ده اهو. تمام، خلاص كده خدنا اللينك ده كوبي اهو. تمام، وهنعمل ايه بقى؟ هنروح على الصفحة نفسها. خلونا بس نغير كده البروفايل بتاعنا ونقول له see all pages ونشوف الصفحة دي. أنا عايز أعدل بيانات وأكتب ويب سايت هنا. تمام، فخلونا نغير الصفحة عشان أنا عايز العميل دلوقتي يبقى فيه ويب سايت ليا هنا. لو أنا ما عنديش ويب سايت فأنا هعمل edit details. تمام، وهروح على edit details. تمام، بيج، رقم التليفون، البيزك انفو، ادريس ريل. طيب خلونا نعمل edit من manage your page، او خلونا نرجع تاني. اوكي edit، وهنعمل في الكونتاكت انفو. تمام، هنضيف دلوقتي ويب سايت ونقول له ده لينك الويب سايت، وعملت الريفرنس نيم ويب عشان يبقى معروف ان ده جاي من هنا. ولو انا عايز اضيف سوشيال لينك تانية، يعني قنوات اتصال تانية على السوشيال ميديا، ممكن اضيف اكاونت الانستجرام مثلا، او اكاونت لينكد ان او غيره. تمام، وده كله ان شاء الله برضو هنوصل له في الفيديوهات الجاية. دلوقتي انا ضفت الويب سايت، بقى فيه ويب سايت اهوت. فخلوني كده ادخل على الويب سايت ونشوف ايه اللي هيحصل بعد ما برمجنا البوت فلو بالشكل اللي احنا عملناه. احنا خدنا الجيسون كود، ممكن برضو تاخد الجيسون كود ده من البوست باك مانجر. خلونا نشوف كده، هنلاقي برضو الام لينك اهوت. ممكن تاخد الكود ده بقى وتربطه مثلا في الاعلانات او حاجة، على حسب انت بتخطط لايه يعني. عموما احنا في الماسنجر انجيجمنت لو عايز تكريت ام لينك بتكريتها من الفلو بيلدر وبتبدأ تبني السيناريو بتاعك، وبعد كده انت بتدخل على الليستس بتلاقي برضو اللي انت كريته هنا، وتقدر تكريت اكتر من فلو بيلدر للام لينك بتاعتك. بتاخد الكيو ار كود ده تطبعه وتحطه في مكان العميل او غيره، وبتاخد الجيسون كود لو عنده ويب سايت بتقدر تستخدم السكريبت ده انك تحطه في ملف HTML، او تاخد اللينك ده انك تستفيد بيه كويب سايت يبقى مراسلة من خلال الماسنجر. تمام كده، فخلونا انا كده ضفته على الصفحة. خلونا كده نعمل نغير بس البروفايل تاني، نرجع للبروفايل الشخصي وندخل تاني على نفس الصفحة ونجرب كده نشوف بعد ما كريتنا اللينك ايه اللي هيحصل.
تمام. خلونا ندخل على الصفحة. انا كده بدخل على الصفحة كزائر اهوت. تمام. زي ما قلنا برضو في الفيديوهات اللي قبل كده، احنا كريتنا كل حاجة، كريتنا ترك رسالة او طلب شراء او غيره، وعملنا كل ده وشرحنا كل ده في الفيديوهات اللي فاتت. خلونا دلوقتي نجرب الام لينك. هنضغط عليه هيحولني مباشرة. تمام. طبعا هيطلب مني ان انا اكتب الايميل بتاعي والباسورد. انا بس مش مسجلهم هنا. تمام. اوكي. طيب خلونا ده كده بقى ويب سايت. لو العميل يعني لو العميل فتح ده من خلال الموبايل بتاعه هيفتح معاه الماسنجر مباشرة. انا بس عشان مش مسجل الباسورد بتاعتي على الماسنجر، على تطبيق الماسنجر جوه الويندوز، فخلونا نستخدم طريقة تانية عشان نعرف بيها القصة دي. خلونا مثلا نقول ان احنا هنرجع هنا في البوت فلو وهنعمل edit ونشوف احنا محتاجين ايه. محتاجين الام لينك. تمام كده. محتاجين الدخول للمتجر. الدخول للمتجر ده عايزين 2M ستور، عايزين البوست باك ده، عايزين البوست باك ده. تمام كده. عايزين البوست باك اللي هو اسمه 2M ستور. هنعمله في البريزستنت منيو عشان نجرب. اوكي كده. طيب هنرجع تاني للبريزستنت منيو. تمام. ونعمل edit وهنقول احنا كده عملنا كلاينت سايد واللوكيشن اسك والحاجات دي. خلونا نكريت حاجة تانية، المتجر الالكتروني. تمام. وهنحط البوست باك 2M ستور. اوكي كده. وهنعمل سبميت. وبعد كده ما ننساش نعمل ببلش. طيب ونروح على الصفحة هنعمل ريفرش. تمام. خلونا كده نفتح الماسنجر بتاع الصفحة ونشوف. هنلاقي المتجر الالكتروني ظهر معانا. نشوف ايه السيناريو اللي هيحصل دلوقتي. ده اللي احنا كريتناه يا جماعة. فبيقول لي مطلوب من حضرتك تسجل. زي ما احنا شايفين البوت كده سحب رقم التليفون بتاعي اللي انا مسجل بيه على الفيس. ده كان الرد او ده كان السيناريو. اهلا بحضرتك، ده رد آلي. اهلا بحضرتك، وفرنا لك المتجر الالكتروني عشان تقدر تشوف كل الاجهزه والدفع عند الاستلام. مطلوب من حضرتك تسجل برقم التليفون والايميل عشان تقدر تشوف كل المنتجات. من فضلك اكد البيانات التاليه: اكد التليفون الظاهر من خلال الفيسبوك او اكتب رقم اخر، ده رقمي الشخصي. تمام كده. فلو انا ضغطت عليه فبالتالي هيبدأ يطلب مني الايميل. تمام. هو كده سحب الايميل برضو، او انا اكتب ايميل تاني ايا كان. ديمو. خلونا نكتب كده demo@demo.com. كده انا كتبت الايميل بتاعي، فبالتالي هيبدأ يطلب مني دلوقتي اسم المحافظة او المدينة. هكتب له مثلا طنطا. هنا بقى هيتحقق الاف كونديشن. تمام. هنا هيتحقق الاف كونديشن اهو. بالظبط كده. هيقول لي شكرا لحضرتك على التسجيل معنا. البيانات اللي تم تسجيلها هي ده رقم التليفون، ده الايميل اللي انا كاتبه دلوقتي، وده العنوان بتاعي. من فضلك اضغط على زر الدخول للمتجر تبدأ تسوق معنا. اول ما اضغط على زر الدخول للمتجر هيفتح معايا المتجر الالكتروني واشوف كل المنتجات الخاصة بالعميل ده. تمام كده. بالتالي انا اتكريت لي دلوقتي بروفايل او ملف شخصي اهو، في اسمي مسحوب اوتوماتيك، في عنواني طنطا، في رقم تليفوني، وفي حاجه، وفي كل حاجه. اقدر اعدل بس على المحافظه او المدينه ايا كان في البروفايل. انت حتى لو العميل ما اكدش الداتا دي، انت مش محتاج ان العميل ياكدها، انت خلاص سحبتها ومتسجله عندك في الشات بوت. تمام. فبالتالي العميل هيعمل باك وهيعمل مثلا يشوف منتج زي ده وليكن. تمام. بالتالي انا عايز اشتري منتج زي ده، هعمل اضافة للسلة انا كعميل. تمام. وادخل على السلة. انا بشتري دلوقتي. ممكن اختار عنوان وصول الفواتير، اعدل البروفايل بتاعي. مش محتاج اعدل، ما عدلتش انا كعميل، فبيقول لي الاجمالي كذا كذا، يسلم الى ادارة العناوين. انا هنا بضيف عنوان تسليم وبعدل هنا العنوان بتاعي، بكتب اسمه وبكتب اسم المحافظة وبكتب اسم المدينة فقط لا غير، وبعمل عنوان. فخلونا كده نكتب GHR، وخلونا هنا نكتب المدينة طنطا.
تمام. وبعد كده انا عملت حفظ العنوان. انا كعميل اسمي عبد القادر مرحومي من طنطا، فهو حافظ كده. طب لو انا عايز استلم من مقر الشركة، بيقول لي والله انت هتستلم من مقر الشركة. تمام كده. خلونا نكتب، لو انا عندي ملاحظات انا هكتب تيست مثلا او اي حاجة انا هكتبها اهوت، وهعمل متابعة شراء لما يتم الحصول على اعدادات الدفع اليدوي. ده على اساس الخطأ ده على اساس ان انا مفعل اعدادات الدفع اليدوي. فخلونا كده ارجع اعدل اعدادات الدفع، الغي اعدادات الدفع اليدوي على المتجر. اعدادات الدفع بتلغيها من التشيك اوت سيتنج، وممكن تلغيها من هنا بتخليها نو. تمام. وبعد كده بتعمل سيف. تمام. وممكن نروح تاني هنا ونعمل متابعة الشراء اهو، طلع لي كده الدفع عند الاستلام. بختار الدفع عند الاستلام انا كعميل. فكده حرفيا انا كعميل عملت طلب من المتجر ده من 2M لابتوب اللي في عمر بن عبد العزيز بقيمة منتج كذا بشحن كذا، فوصلني تحت التجهيز ويسلم إلى فلان الفلاني برقم تليفوني ببياناتي أهيت. تمام. ودي ملاحظاتي حوالين الطلب. خلاص كده أنا كعميل عملت أوردر من خلال البوت ماسنجر بتاعك ومن خلال المتجر الإلكتروني بتاعك. أنا سجلت كل الداتا بتاعتي وأنت سهلت عليا كل حاجة. تمام. بصوا بقى، بعد كده بيوصل له رسالة بعد ما يعمل اوردر بالظبط، يقول له كونجراتيوليشن، يعني مبروك، شكرا للتسوق معنا كذا. انت ممكن يعني تعرب السيستم ده من خلال ال الريمايندر. تمام. الريمايندر ريبورت هتلاقيها موجودة في المتجر، وهيقول لك والله الاوردر بتاعك كونفirmation كذا كذا، يمكن مشاهدة سجل الطلبات. ده كل ده بيظهر للعميل. العميل بيظهر له بالشكل ده، بيشوف سجل الطلبات. لو هو قرا مثلا ده بيندنج دلوقتي، الطلب ده تحت التجهيز. ولو العميل عايز يشوف الانفويس او الفاتوره بتاعه الطلب، بيضغط على انفويس، فبيقول له والله تفاصيل الطلب اهيت وحاجتك كلها موجوده دلوقتي اونلاين. طيب خلونا نطلب تاني المتجر الالكتروني ونشوف ايه اللي هيحصل. طلب ان هو يسجل تاني داتا. في غلطة كده في الاف كونديشن، ممكن تكون بس ان انا في حاجة ناسيها معينة. هو عموما انت كده خلاص عملت سيستم خاص بيك ويسحب داتا خاصة بالعميل، ولو العميل سجل الداتا دي خلاص اتحفظت، ما اتحفظتش هيطلبها منه تاني، فمفيش اي مشكلة. هحاول ان انا اصلح الاوبشن او الخطأ اللي هو موجود بحيث ان هو بيطلب الرقم تاني. اعتقد المشكلة موجودة في الاف كونديشن هنا، فخلونا مثلا نعدل عليه ونلغي الكلاينت ادريس. تمام كده. ونقول له done ونعمل سيف ونطلب تاني المتجر الالكتروني. هيقول له اكد البيانات تاني. المفروض يا جماعه في هنا غلطه في الاف كونديشن، انا هحاول اوصل لها في الداتابيز. اعرفكم برضو ان شاء الله في الفيديو الجاي ايه الحل، عشان العميل مش كل شويه يكتب رقم تليفون ولا ايميل. بس دي كانت الفكره ببساطه، ازاي تسحب ايميل وازاي تحول العميل على المتجر الالكتروني بتاعك وما تخليهوش يكتب لا رقم تليفون ولا اي حاجه، وتاخد الداتا بشكل شيك، وفي نفس الوقت انت هتقدر تستهدف الداتا دي بعد كده. تمام. اتمنى ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله هنتكلم عن ال RCN بوست باك وال OTN بوست باك مانجر في الفيديوهات الجاية. فكرة بسيطة بس، السيكونس مسج دي عبارة عن رسائل تذكير بتوصل للعميل. انت ممكن مثلا تشغلها، تفتح ماسنجر سيكونس، تبعت رسالة للعميل اللي هو طلب يشتري من عندك حاجة وليكن، ونساها مثلا على السلة او ما كملش الاوردر، تبعت له تذكير بعد 24 ساعة، بعد يوم، بعد 2. تبدأ تكريت بوت فلو هنا وتبعت له. بس انصح ان انت تستخدمها في خلال 24 ساعة فقط. وهنا بتقدر برضو تعرف الليستس اللي موجودة في السيكونس بالاس ام اس والايميل. وخلينا هنا برضو نتكلم عن الوايت ليست دومين. الوايت ليست دومين دي اي دومينات انت بتحطها في الشات بوت لازم تضاف في الوايت ليست دومين. هنا هي بتضاف بشكل تلقائي. طب لو انا عندي مثلا دومين جديد هستخدمه في الكونتنت بتاعي يعني هستخدمه في الكونتنت بتاعي وخايف ان الدومين نيم ده يعمل لي مشكلة، باجي هنا الاول على الوايت ليست دومين
تمام. عشان الفيسبوك ما بيعديش الكلام ده، بعمل نيو دومين وبضيف الدومين نيم بتاعي هنا وبعمل سيف. اقدر بعد كده استخدم الدومين نيم ده تاني جوه الشات بوت بكل امان بدون ما اتعرض لاي اساءة من الفيسبوك. تمام كده. يبقى فاضل لنا الار سي ان بوست باك والاو تي ان بوست باك مانجر، واعتقد كده ان احنا غطينا كل حاجة خاصة بالبوت. وان شاء الله في فيديو تاني هبقى اشرح لكم الفكره بتاعه الاف كونديشن، لو فيها اي اصلاح او فيها اي حاجه هعرض لكم الفكره. يا رب يكون الفيديوهات دي عجبتكم، واستنوني ان شاء الله في فيديو اخير ازاي تكريت جروب على الماسنجر بتاعك للعملاء بتوعك، وتبعت لهم رسائل بشكل اسبوعي او بشكل شهري او بشكل يومي. بتمنى منكم الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس، واستنونا في الفيديو الجديد، وبالتوفيق للجميع.